شو الاشياء اللي تضيع عليها فلوسك وانت تبني البي سي؟ عندنا الكيس اول شيء، يعني مثلا شوف هذا في مراوح 7 مراوح وكل شيء جاهز صح. في ناس تيجي تشتري نفس ده بس من غير مراوح، يعني انت حتيجي تركب مراوح زياده تخسر يعني هذا في ليتات، في تتحكم بالليت وكل شيء، نفس السوفت وير بتاع المراوح اللي هنا حيكون هنا، يعني لا تدفع السعر مرتين. يا سلام. الين في هذا المروحه شوف سيم مروحه ما في فرق، هذا بس في شاشه، هذا بدون شاشه، كله سوفت وير سيم، ار جي بي سيم، كله شيء سيم. هذا غالي، هذا ما في غالي. الحين شو احسن شيء، هذا ولا هذا؟ هذا كيبورد؟ هذا كيبورد، هذا غالي، هذا رخيص. هذا الصوت شوف، صوت اوكي، وهذا صوت، بس ما في شيء ثاني. هذا بس في صوت زين. يعني اللي يفرق بين هذا وهذا الصوت. السعر واحد غالي والثاني هذا رخيص. ايوه كله سيم.